اوعي تغيري من نفسك علشان خاطر حد معين. غيري من نفسك علشان نفسك، علشان حياتك، علشان مستقبلك، علشان طموحاتك، علشان تبقي للأحسن. اوعي تغيري من نفسك علشان اي حد، لان عايزة اقولك مهما تعملي مش هتعجبي الناس. لو انت كويسة الناس هتتكلم، ولو انت وحشة الناس برضو هتتكلم. فدايما خليكي حاسة بنفسك ان انت كويسة في نظر نفسك، وخليكي دايما واثقة من نفسك. ما تعمليش اعتبار لأي حد في الكون غير لربنا طبعا. وخليكي دايما عارفة ان اللي وقف جنبك وقت شدتك قبل فرحك هو ده اللي يستاهل ان انت تبقي معاه، هو ده اللي يستاهل ان انت تكوني جنبه، ما تسيبوهوش. اما بقى اللي فضل جنبك كده وقت فرحك ووقت كل حاجة حلوة في حياتك، واول ما جه وقت الشدة وتخلى عنك، فاعرفي ان ده مش هينفع تكملي معاه. يا صباح الورد، صباح الفل والياسمين، صباح التفاؤل والأمل، صباح الطاقة الإيجابية والنشاط، صباح كل حاجة حلوة في الدنيا، أو مساء الخير بقى كده لو الفيديو ده حبيبتي بتشوفيه بالليل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كده دايما تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. عايزة أقول لكم ان انتوا وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة عايزة أقول لكم ان انا بحبكم في الله، وعايزه اقول لكم ان انا مبسوطه قوي واسعد يوم في حياتي ان كل ما بفتح القناه بتاعتي كده الاقي ناس، مش ناس بقى اللي هو اخوات حبايب اصدقاء بيدخلوا معايا كده وينوروني. متتخيلوش فرحتي بقد ايه اني بلاقي بس شخص واحد او اخت او اخ بيدخلوا عندي. ده عندي بالدنيا وما فيها. ما عنديش اخوات بنات، اتمنى ان انا اكون زي اختكم. اي تعليق اي حاجه انتوا تشوفوها في قناتي فاعتبري ان انا اختك، واكتبيلي وقوليلي مثلا ممكن تعملي ايه، او ممكن نعمل كذا او نسوي كذا، وانا هتقبل منك. على فكره انا مش بزعل، بس اللي هو ايه، ما تجيش عليا قوي في الكلام، ولو جيتي يا ستي انا تحت امرك ولا يهمك. عايزه اقول لكم بقى ان انتوا وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. وطبعا بقى احب ارحب بكل حبايب قلبي اللي دخلوا معايا القناه جديد، انتوا على راسي. اما حبايب قلبي اللي موجودين معايا من زمان طبعا انتوا اصحاب مكان. فتعالوا نبدا فيديو النهارده كده ونقول اللهم اني اتبرأ من حولي وقوتي الى حولك وقوتك يا ذا القوه المتين. ودايما كمان تقول الدعاء الحلو قوي قوي بزياده ده: اللهم دبر لي امري فاني لا احسن التدبير. عايزه اقول لكم كل حاجه بتيجي بوقت، وكل حاجه لها ميعاد، وكل حاجه في حياتنا ربنا كاتبها لنا هتحصل امتى وهتنتهي امتى وايه اللي هيحصل. عايزه اقول لكم بقى، طبعا انتوا شايفين انا بعمل ايه. روتين النهارده يا ست البنات خصصته كده لأوضة الأطفال. خلاص. زي ما انتوا شايفين انا كنت ناويه عندي غسيل، فكان في شويه هدوم مكركبه كده مش عجباني في دولاب الولاد، وكمان كان في لبس هم مش بيلبسوه خالص، ولبس هم على طول بيلبسوه. فانا قلت ايه، ارتب الدولاب كده واخرج اللبس اللي هم مش بيلبسوه ومكركب لي الدنيا على الفاضي واعينه. لان طبعا انا ربنا يبارك انا عندي ابني الصغير، يعني ابني الكبير بعده بشويه، فاللي هو ايه، اللي هينفع عينهوله بعينهوله، واللي هينفع بخرجه لله بخرجه، واللي هينفع اديه لابن اخويا بديهوله. فاهمين ازاي؟ اللي هو يعني ايه، عايزه افضي الدولاب وفي نفس الوقت مرميش حاجه خلاص، لان طبعا هو ده لبس وكل حاجه غاليه مش عايزه اقول لكم يعني. فانا مش بحب ارمي اي حاجه، طبعا خساره. يعني دي الحاجه اللي هتنفع، اما الحاجه بقى اللي مقطعه ومبهدله قوي لا طبعا عادي مش مشكله، بتترمي او مش بتترمي، اللي هو بحطها بقى عند البوتاجاز امسح بيها حاجه. فاهمين ازاي؟ يعني ايه، استثمري حياتك كده وخليكي ايه ست بيت شاطره، واستغلي كل حاجه في بيتك. خلاص. بص بقى يا ست البنات، نزلت هدوم ابني الكبير وجبت المعطر، شويه ميه كده في البخاخه، ومسكت الدولاب مكان كل حاجه مسحتها تمام، ورصيت الهدوم بتاعه، طلعت اللي هو مش هيلبسه زي ما انتوا شايفينه. جبت الشنطة دي وقلت ايه، انا هعين له فيها هدوم. كان فيه هدوم صيفي هو بيلبسها تحت الايه السويتشيرتات او حاجة، فما عادش بيلبسها، بيلبس البرفلات. اخدتهم كلهم، وكانت في حاجات صغرت عليه
لميت بقى كل حاجة. طبعا الدولاب من اول الشتاء انا ما عملتش حاجة لسه، يعني دي تعتبر اول تنظيفة بعد اللي هو طلعت هدوم الشتوي بقى. خلاص، ده على كده. هدوم ابني الصغير بقى نزلتها برضو كلها، طبقتها بالشكل ده، وخرجت اللي هو دي الحاجات بقى، والبرمودات والحاجات خلاص اللي قصرت عليه. هدوم طبعا لابن اخويا محمد، ربنا يبارك له في عمره يا رب، ادعوا له دعوه حلوه كده هو ونون حبيبتي. و اللي يعني اللي بيظهر عليه بديهوله خلاص. هما طبعا بقى بيلبسوا ورا بعض وكده. او طبعا لو انا عندي حد مثلا بقسم الدنيا، فاهمين ازاي؟ اللي هو بخرج حاجه لله، بدي لابن اخويا، بدي لحد قريبي. ده لو الحاجه حلوه وتستاهل ان انت تخرجيها. اما لو وحشه طبعا ما ينفعش ان احنا نديها لاي حد. تمام. خلصت برضو هدومه، رتبت كل حاجه، السويتشيرتات على بعض، البروفلات على بعض، الفانلات بالبوكسرات على بعض. كل حاجه بتبقى مرتبه علشان لما اجي اخد حاجه الاقيها كده ايه الدنيا، يعني اخدها ابقى عارفه ده مكان كل حاجه ازاي. الدفايات طبقت في قلبها البناطيل بتاعها وحطيتها برضو كده، رصيتها في الدولاب. زي ما انتوا شايفين البناطيل اهي، برضو حطيتها على بعض بتطبيقه كده معينه، وبحطهم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده تدريجي كده، علشان ابقى عارفه مكان الفانلات فين، مكان مثلا السويتشيرتات فين، مكان البلوفرات فين. كل حاجه تبقى مرتبه ومحطوطه زي ما هي. قومي بقى يا ست البنات يا حلوه كده، لو وراكي حاجه قومي اعمليها، متسيبيش دولابك مكركب. اي نعم، بسيبه بعض مره كده، بس اللي هو انا مش انا فاكراه، انا مش من النوع اللي هو مكسل، لا انا عارفه انا هعمل ايه، وهو بيجي وقت معين وبقوم اروق اللي ورايا فيه. فانت بقى يا حبيبتي قولي زي كده، قولي زي زوزو النهارده كده، جه وقت الدولاب وهقوم ارتب الدنيا واطلع كل الهدوم، اشوف ايه اللي مش هينفع يلبسوه، واشوف ايه اللي مثلا فيه قطع صغير او حاجه عاوز يتخيط، او مثلا ممكن نوديه للخياط، او اشوف ايه اللي هو خلاص ما عادوش هيلبسوه بعد كده اخرجه لله، وارتب دنيتي. طبعا اي ظرف يحصل لك، اي حد يدخل بيتك، دايما يلاقي كل حاجه مرتبه وكل حاجه في مكانها. هتقولي لي هو حد بيفتح الدولاب؟ كفايه ان انتي لما تيجي تفتحي الدولاب كده تحسي بطاقه ايجابيه كده، وتحسي بنشاط، وتحسي ان انت مودك عالي كده، اللي انت مروقه حاجتك وحاجتك في نظرك نظيفه. خلاص، رتبت كل حاجة. هنا البناطيل بحط له بناطيل الترنجات على بعض، الجينز على بعض، البوكسرات جنب بعض على بعض. خلاص، وطبعا مقسمه لهم بقى كل واحد له مكان بحط لهم فيه. وجبت كمان اللي هي المنظم ده، كان عندي كان في المطبخ بس فيه اتكسر فيه حتة كده، رحت بحط لهم فيه ايه الشرابات. خلاص، رتبت كل حاجة، والدولاب بقى فل زي ما انتوا شايفين، مفيش كركبة مفيش اي حاجة. عينت الهدوم الزيادة حطيتها كده فين؟ حطيتها في الشنطة، وبرفعها بقى يا اما فوق الدولاب، يا اما كده بغطيها بحاجة وانزلها تحت السرير. تمام. خلصت بقى كده. انا كنت ناوية كان عندي غسيل كتير، فقلت ايه، انا لما ارتب الاوضه هشيل الفرش بتاع الاطفال واغسله بالمره وافرش لها فرش جديد. خلاص، جت في دماغي بقى فكره كده عبقريه شويه قلت ايه، انا هعمل كل سرير بلون، يعني هخلي مش هفرش الدفايات قصاد بعض بلون واحد، انا هخلي السرير ده بلون والسرير التاني بلون. ايه رايكم بقى؟ قولولي كده لو شكله حلو او عجبكم، قولولي رايكم تحت في الكومنتات. طبعا عايزه اقول لكم بقى ربنا يكبر بخاطركم ويساعدكم ويسعدكم ويريح بالكم ويتحققوا كل اللي انتوا بتتمنوه يا رب. زي ما انتوا كده بتكتبوا لي كلام يفرحني، ربنا يفرح قلوبكم يا رب العالمين، ويدبر لكم اموركم، وتبقى حياتكم للاحسن ان شاء الله بكل ما تتمنوا. خلصت دنيتي بقى كده، وفرشت السرير فرشه حلوه قوي، وجبت المعطر بتاعي على الستاير بقى. عايزه اقول لكم ان انا نفضت طبعا ورا السرير الظهر بتاع السرير، وكمان لمعته بالفوطه كده في ثواني. وخلصت بقى هنا، وقلت ايه اعطر الدنيا، وبالمره همسك الدولاب المعه. طبعا قبل ما اطلع الفرش بتاع السرير بره، مسكت الدفايه كده القديمه اللي هي يعني كانت متشاله من على السرير، ومسكت الدولاب بقى تنفيضه حلوه، وراس السراير وظهر السرير من ورا، وكله نفضتهم بالبلكونه بالدنيا دي. وطبعا كنت مخرجه البطاطين بقى كده في البلكونه تتهوى شويه. بس عايزه اقولك ما تخليش حاجتك مش نظيفه، خلي دايما
مودك فوق، خلي دايما حاسة ان انت حاجتك نظيفة ومرتبة. كل ما عينك تيجي على حاجة تلاقي نفسك كده عينك مرتاح. واعرفي ان دايما لو في تراب في المكان ده بيجيب طاقة سلبية كده وبيخليكي آه مش مبسوطة. خلاص، خلصت بقى دنيتي. عايزة اقول لكم بقى الأوضة دي على قد حالي كده، طبعا زي ما قلت لكم الشقة مش مدهونة ومش متشطبة وكمان مش متبلطة، اللي هو يعني مش تشطيب سوبر لوكس. عايزة اقول لكم بقى اختكم يعني ماشية الدنيا كده على قد الحال، وزي ما انتم شايفين الحمد لله والشكر لله برضو مش وحشة ولا اي حاجة. الحمد لله انا راضية بكل اللي ربنا يجيبه، وطبعا اخرة الصبر جبر. فدايما ربنا يجعلنا من الصابرين ويجعلنا كده من المحتسبين، ويحقق لنا كل ما نتمنى يا رب، انا وانتم وكل السامعين. فتحت كمان ضرفة الدولاب التانية بحط فيها دفايات الأطفال، بحط فيها مثلا مفارش الكومودينات، مفارش التسريحة، أي حاجة زيادة عليا. الستاير بطبقها كده واحطها على الشماعة زي ما انتوا شفتوا. وعايز يا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم، يا رب أكون قدرت أدخل عليكم كده طاقة إيجابية، وتقومي بقى نشوف اللي ورانا ونرتب دنيتنا. وبحبكم جدا جدا، ويا ريت بقى كده لو الفيديو عجبك تنزلي تكتبي لي كده رأيك تحت في الكومنتات، تكتبي لي تعليق حلو منك زيك، وتعملي لي لايك. ولو لسه ما اشتركتيش بقى اشتركي معايا كده ونوريني في القناة. عايزة اقولك من الفيديو ده للفيديو اللي جاي هتوحشوني كتير كتير. مع السلامة.